السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. اليوم نتعلم الأردية من قصة أردية، وهذه القصة مترجمة بالعربية، ولكن نستخرج منها الكلمات الأردية ونفهم معناها بالعربية. القصة الأردية مع ترجمة عربية. احمد اور عمر دو بھائی تھے۔ وہ دونوں ایک چھوٹے سے شہر میں رہتے تھے۔ فهنا أحمد اسم الطفل وعمر أيضا اور معناه واو، ودو بھائی يعني أخواني، وتھے أداة الربط للماضي بمعنى كان هناك أخوان أحمد وعمر. وہ دونوں بمعنى هما، اصلا وہ ضمیر الجمع، ولا يوجد مثنى في الأردية، فما فوق الواحد فهو جمع في الأردية. فوہ دونوں یعنی ہما ایک چھوٹے سے شہر میں، فمیں حرف جر بمعنى فی، والشہر یعنی بلدہ، وچھوٹے یعنی صغیرہ، وہنا ایک للتنکیر وليس لبيان العدد، أي في بلدة ما. ورہتے تھے فعل ماضي استمراري في الأردية للجمع، يعني هما يعيشان. أما الماضي في اللغة الأردية على 6 أقسام: ماضي مطلق، ماضي قريب، ماضي بعيد، ماضي استمراري، ماضي احتمالي، ماضي تمني. فإن أردتم تصريف كل فعل منها وكل زمن منها فاكتبوا في التعليق. وہ اکثر لڑتے جھگڑتے رہتے تھے۔ طيب، فهنا وہ ضمير الفاعل بمعنى هما، جيد، وأكثر بمعنى كثيرا أو في أغلب الأوقات، ولڑنا وجگڑنا كلاهما بمعنى واحد يعني يتشاجران. ورہتے تھے اصلا رہنا فعل مساعد أو نقول فعل إمدادي في الأردية يدل على استمرار الفعل. هذا بالاختصار. أما للتفصيل فاكتبوا في التعليق، أشرحه في مقطع آخر. ایک دن وہ ایک کھلونے پر لڑ رہے تھے کہ احمد نے امیر کو دھکا دے دیا اور عمر گر کر زخمی ہو گیا۔ هنا ایک دن بمعنى يوما، دن بمعنى يوم، وإيك للتنكير يعني يوما ما في أحد الأيام. وہ ضمیر الفاعل يرجع إلى لڑ رہے تھے فعل، ولڑ رہے تھے كما قلت هذا فعل استمراري، وفعل استمراري في الأردية على قسمين: ناقص وجاري، فهذا جاري وليس ناقص. ایک کھلونے پر بمعنى على، وکھلونا بمعنى لعبة، وإيك للتنكير كما في ایک دن. هنا كي بمعنى ف. أحمد اسم الشخص، ن علامة الفاعل، وهي لا تأتي مع كل فاعل بل لها شروط وقواعد، وقد شرحتها في أحد المقاطع السابقة، فإن أردتم أن تشاهدوا ذاك المقطع فاضغطوا على هذا الرابط، وأيضا رابطه في description. وعمر اسم الشخص، وكو علامة المفعول. دھکا دے دیا، هنا دھکا دے دیا فعل ماضي المطلق، وفاعله أحمد، يعني أحمد دفع عمر. هنا اور بمعنى واو، وعمر اسم الشخص، گرنا بمعنى سقط، وكر يأتي للعطف وله استعمالات أخرى أيضا، ولكن هنا للعطف، يعني سقط عمر کر واو. زخمی ہو گیا بمعنى أصيب بجروح، زخمی ہونا معناه أصاب أو أصيب بجروح، فزخمی ہو گیا فعل ماضي مطلق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل ترغب في تعلم اللغة الأردية بطريقة سهلة وممتعة؟ نحن نقدم لكم دورة مميزة لتعليم اللغة الأردية بشكل ممتع وفعال، مع استخدام اللغة العربية لتسهيل التعلم وتسريع الفهم وزيادة التفاعل. وهذه الدورة تشمل مناهج تعليمية تناسب جميع المستويات، نعلم فيها الحروف الأردية ونطقها، والمفردات والمحادثات والقواعد،
بالإضافة إلى الفروق اللغوية والأساليب الأدبية التي تحسن اللغة، ناهيك عن تعليم الكتابة والترجمة للمستوى المتقدم. انضم إلينا الآن وابدأ رحلتك في تعلم اللغة الأردية. للتسجيل ولمزيد من المعلومات تواصل معنا عبر التفاصيل المكتوبة. इनके वालिद ने जब उन्हें लड़ते देखा तो दोनों को डांटा और कहा, तुम दोनों क्यों हमेशा लड़ते रहते हो? هنا उनके वालिद तरकीब इदाफ़ी أي مضاف والمضاف إليه، فأن ضمير ووالد بمعنى والد يعني والدهما. وقد شرحت هذا في أحد المقاطع أن المضاف يأتي بعد المضاف إليه في الأردية عكس العربية. يعني لما نترجم هذه العبارة उनके والد فنقول والدو يعني والدهما. وقد ذكرت هذا المبحث مفصلا في إحدى المقاطع، إن ما شاهدتم ذاك المقطع فشاهدوه فيما بعد، وهذا رابطه. ونئے علامة الفاعل كما ذكرت قبل قليل جب من حروف الشرط بمعنى لما أو عندما. انہیں ضمير المفعول. وأيضا أنا ذكرت ضمائر المفعول في أحد المقاطع السابقة، إن ما شاهدتموه فشاهدوه فيما بعد. لڑتے دیکھا لڑتے بمعنى المشاجرة، وديكا بمعنى رأى، فلڑتے هنا صيغة الحال، وديكا بمعنى رأى. فان کے والد والدهما لما أو عندما رآهما يتشاجران. تو دونوں کو ڈانٹا. فتو حرف الجزا، دونوں معناه كلاهما، وڈانٹا يعني وبخ بمعنى فوبخ كليهما. هنا اور بمعنى واو، وكها قال فعل ماضي مطلق. تم دونوں، تم ضمير الفاعل بمعنى أنتم أو أنتما هنا، ودونوں كلاكما. أنتما كلاكما كيو من حروف الاستفهام بمعنى لماذا. وقد ذكرت أدوات الاستفهام في مقاطع سابقة وهذا رابطه. ہمیشہ يعني دائما. لڑنا المشاجرة كما ذكرت. رہتے فعل امدادي بمعنى الاستمرار كما شرحت قبل قليل. فلڑتے رہتے ہو دائما تتشاجران. اور کہا وقال تم دونوں انتما کلاکما کیوں لماذا لڑتے رہتے ہو تتشاجرانی ہمیشہ دائما. کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ لڑنا بری بات ہے؟ تمہیں تو ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے. کیوں احمد؟ هنا کیا من حروف الاستفهام بمعنى هل. تمہیں ضمیر المفعول، ومعلوم يعني علم، ونہی من حروف النفي، وهي من أدوات الرب. وجميع أدوات الرب قد ذكرت في إحدى المقاطع، إن ما شاهدتموه فشاهدوه فيما بعد وهذا رابطه. تمہیں معلوم نہیں، تمہیں يعني أنتم، معلوم علم، نہیں لا علم لكم بمعنى ألا تعلمون. کہ يعني أن. لڑنا الشجار بری، سیئ و بات يعني امر. لڑنا بری بات ہے، الشجار امر سیئ. ہونا تم ہے يعني انتم او انتما. وتو کلمت تو تأتی ہونا لتزیین الکلام، ایک دوسرے بمعنى بعضكم بعضا، وخیال رکھنا بمعنى الاہتمام، وچاہیے بمعنى ينبغي او يناسب او يجب. فتمہیں تو ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے، ينبغي ان تهتموا بعضكم البعض. کیوں احمد هذا اسلوب اردو بمعنى أليس كذلك يا احمد. احمد اور امیر نے اپنی والد سے معافی مانگی اور وعدہ کیا کہ وہ آئندہ کبھی نہیں لڑیں گے. هنا احمد اور عمر یعنی احمد و عمر نے علامت الفاعل اپنے والد سے بمعنی من
ووالد يعني والد، وأبن ضمير الإضافة. وقد ذكرته في أحد المقاطع وهذا رابطه. معافی مانگی یعنی الاعتذار، ومعافی مانگی فعل ماضی مطلق یعنی اعتذر. ہنا اور یعنی واو. وعدہ کیا فعل بمعنى وعد، کہ بمعنى ان، وو ضمیر الفاعل يعني ہما آئندہ بمعنى مرة أخرى أو مستقبلا. کبھی بمعنى ابدا، ونہیں حرف النفی. ولڑیں گے یتشاجرانی، نہیں لڑیں گے لا یتشاجرانی، کبھی ابدا آئندہ في المستقبل. أرجو أنكم فهمتم جيدا. وهذه كانت نصف القصة التي ترجمتها وشرحتها. فإن أعجبكم هذا المقطع فاضغطوا على الإعجاب وانشروا إلى أصدقائكم. وإن أردتم المزيد فاكتبوا في التعليق كي أكمل هذه القصة وأستمر فيها. ولا تنسوا الاشتراك والنشر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.